السلام عليكم ورحمة الله. اخوتي تطوان، تطوانيين، نتوما خوتي وانا اخوكم. وانا تطوان معترف بهم، معترف بالرجال ديال تطوان. تطوان ما كاين عاد الدراري اللباسه والرجال اللباسه. وتطوان كنعطي واحد التحية لصحاب تطوان. وهذاك السيد عندكم، هذاك الرئيس، هذاك الرئيس ابرون ديال الكويريه اللي كيسولوا فيه الصحافة، كيهضروا معاه، وفي الاخر بدا كيهضر عليا انا. قال لهم علاش لي ما تستقبلوني انا وكتستقبلوا هذاك علال، زعما داك علال زعما اكثر مني، وهو وصوب لنا شي طيارة حربيه، صوبنا شي كالاش، صوبنا شي دوسات، صوبنا شي طريق ديال السكة الحديدية، ها صوب لينا شي حاجة، ما صوب لينا والو. ولا كنقول لكم واحد الكلمة، شي من يعايرني انا وحقرني انا راه واعي عليه. انا راه مدينة على قد نقطها، امه على قد نقطها. ورا ديك البلاصة اللي هوت لها راه ماشي قادوس، هذاك راه واد اللي غادي للبحر، هذاك هو الباب ديال البنية التحتية. راه مني هبط لي وسرحت وراكم شفتوه، كان غادي يديني من دار الماء من فوقي. ها هو كيعاير فيا، ولكن انا راه معترف بتطوان. تطوان راه فيه الرجال، والله يرحمني من الوالدين، هما خوتي وانا خوهم.